السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم نشوفكم صيدنا، الصيد اللي نقدر عليه المتواضع يعني نقول، لكن احنا جبناكم ويانا حتى نشوفكم بهاي الاراضي والبساتين انا خلف الشاشة الزراعية او البساتين الشاسعة تشوفونها شلون نشوفكم وياها منيرة بعض. طبعا ما شاء الله. شوف طيور ابو احمد. اي خير من الله، واليوم الدنيا مغيمة. نموت على الزرازير انا ابو احمد. نموت يقول لك احيا واموت على الزرازير. تحياتنا للبصره، احيا واموت على الزرازير. طبعا شباب بالنسبه اليوم طبعا بالشغل ابو احمد خطيه ناصب له دوشه، صار له يومين الحمد لله. صاد بعيجيه بس قليلات جايبين ابو احمد. شو تسوي؟ هم الجهال هاي تركض عليك. اي وهذا يقول لك الطيني. اخذنا لبيوتنا وش جبنا. شوف ما شاء الله، شوف الاغراب ابو احمد. شوف الاغراب، شوف الاغراب ابو احمد. هذا ينوكل الابيض يقولون. هذا الاغراب الابيض اللي شفتوه. عقعق شو يسمونه. اي لا مو عقعق، لا غراب ينوكل. غراب والافقع. طبعا احنا ما ذابحين وما كنا منير. هسه جبنا انا وابو احمد. طبعا جهزت غراضه. اني صار لي يوم الخطيه من صايدين وضامن. قلت انتظرني اسوي عليه الحلقه. البعيجيه مالتك ابو احمد. شوف شباب هاي طبانه وياهن. انا فرحان بالطبانه. انا فرحان بالطبانه. يا اخي المشكله ضخمه شويه. تسوي كبسه يعني. عيب من الجيران ومن عوايلنا وجهالنا. طين نعمه هواي علينا شعلنا. هو بس هسه جبنا يعني فد نمونه، وان شاء الله راح يسوي ابو عباس. عيجي ما شاء الله الزرزور. طبعا احنا الله اسمع طبعا كل شيء له محبينه. انا وابو احمد نعرف طعم هذا. اكثر الناس ما تاكل يعني هاي الشغلات، حتى بس انا اولادي علمتهم اكيد طبعا ما ياكلونه. فاحنا انا وابو احمد نحب هاي الشغلات لان احنا نعرفها وشنو قيمتها وشنو فائدتها. طبعا راح نذبحهن ونجهزين احنا حتى نطلع وياكم. ظلوا ويانا. جينا مرحله النتفريش او الهلس. اي فنهلس. والحرق شو يسمونه؟ اتلهوك. طب والله شو يسمونه شباب؟ هلس، نتيف، تلهوك. شباب على فكره طبعا هسه موسم الزرازير. كل طير له موسم يعني. من الطيور المهاجره طبعا الزرزور. يجي من الخارج، يجي باعداد ملايين. يطلع من العراق 1000 هذا لا طلع سالم. تستقبل الصياده بشبكه كاظم وقومه. ناس على باب الله وناس شي تاكله. اللي يريد ياكل ونعمه الله، والله سبحانه وتعالى مسخر لنا هذا الشيء، وهو هذا اكل بالعافيه عليه. واما اللي يسترزقها ما بها مشكله، ما اكو مشكله عند الله سبحانه وتعالى. اما اللي يريد يلعب عليه صعبه يعني. انا ما اخلي الجهال يلعبون عليه ابد.
سيدنا مال الشاياك. شاياك اللي يحبك من صدق يا اخوي شاياك، ويسعر من لهيب القلب شاياك اللي يحبك من صدق شاياك. حتى حطيت له ثهل وما صار. يلا هذا. وهسه كملنا والحمد لله. كبستنا. تمام. هلا شريف شوف الريحة شيء مثال. شريف والله حكاكة بيها. وين طويراتني؟ يا ألف حكاكة. تبغى بجدر جوا حكى بخواشي. مو طبانة تقول دجاجة. هسه نسمي بسم الله وناكل. ناكل. ظلوا يا انتم. انتم اكيد تعرفون احنا عندنا هذا شو اسمه الهدف مالنا الرئيسي ومالتنا منير وكاظم، المرع والمرس. يا مرة هاي شوي. اي هاي هو لا هاي. مو شوي. الله زرزور فتشي. شباب هذا اسمه مرع، يعني المعنى الحقيقي للمرع هي كان مرعى مرع. هذا المرع. واذا حار شو نسوي له؟ اذا حار يجي واحد اكل بالايد عافيه. ورب احمد اخليه على الجمر. هسه بعد ما كملنا وصلنا لكم الفكره على المرع. هسه المرس واللي هو هذا سوي هيك بيدك التمن وقبل يسمونه هذا المرس. والخبز والتمر شو يسمونه؟ غمد. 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 يا ناس صدقونا غير البر طيب. شوف الطبانة كلها لحم. شايفينها طبعا الطبانة. شباب هذا فندوة الطبانة، شوفوها فندوة الطبانة قوية مثل فندوة الدجاجة، يعني كبيرة وترد الروح. امرس ومرع امرس ومرع. الرجال تاكل على قد افعالها. جوعانين ما بيه مزاج. راح ناكل وظل ويانا بالشاي. جاينا فقرة الشاي. شاي ابو احمد.
والله عمي شاي منير. لا شاي ابو احمد والله ليش خوي. الله يسلمك. ايه يقول شاياك اللي يحبك من صدق يا اخوي. شاياك شرب شاي الجماعه وعاف. شاياك ليش؟ مو حتى حيل حاطه تحيات للجميع. من شايك الخفيف. مو احسن الخفيف احسن من الثقيل. اليوم هاي الاكله برعايه ابو احمد، اليوم شبعنا اليوم بالصيد والله عم اكله بالقران تسوى. بس مهما يكون كل الصيد والتعب وصفحه وطبخه منير سواها الله شاهد، بس الريحه ما تشكل خشب حق محمد اللي ترد الرؤيه والله ترخم وما ينشبع من عده. بعد طبخ منير. شباب انتم برجعتنا نطلب من يمكم همتكم والله بالاشتراكات وبال شو يسمونه هاشتاج للمشاهير. اي والله حتى تكتب له هاشتاج وتكتب له دعم منير وكاظم، اللي يشوفنا نستحق جزاها الله خير الجزاء، يقول لك خير الناس من نفع الناس، واحنا اخوانكم. واحنا لا احنا طلعنا من طريق مو زين ولا احنا ظلينا ننقل لكم الطيبه. اقسم بالله ترى لا صنعنا ولا حكينا، هاي طبعنا واخلاقنا هي ما عندنا غيرها. وتحياتنا لكم وان شاء الله استمتعتوا ويانا. احنا ناخذكم شو يصير عندنا ناخذكم ويانا. نقول في امان الله. في امان الله وحفظه.